نحكي على الأحلام. كي كنت صغيرة سألوني ايش نحب نطلع، قلت danseuse. قالوا لي ليه ما يجيش، عيب حرام، في دولة كيف هكا ما يجيش ال danse ما يوصلش. وصلت المدرسة قالوا لي ايش تحب تطلع، قلت نحب نطلع معلمة. اما المعلمة الحقيقة كرهتني في حلمتي. كي وصلت collège قالوا لي ايش تحب تطلع، نحب نطلع طبيبة بكل ثقة في النفس، moyen ما يوصلش. اللي حلمته الكل مشي. حلمت اني نطلع sportive kayak، عملت 4 سنين كاياك، بابا قال لي ليه بتاع ولاد. حلمت نطلع basket، l'Étoile ما تدخلش كيف ما يجي، تدخل كان بالكتافات. حبيت نطلع danseuse، رجعت لحلمتي القديمة، حلمة الصغرى، حلمة اللي كبرت بها. ترينيت 7 سنين بعد ما يوصلش. في تونس حلمتك ما توصلش، في تونس اللي تحلم بيه ما توصلش. علاش نحن ما نحلموش؟ علاش ما نقولوش كلمتنا؟ علاش من الصغرى نسمعوا في امنا وابونا في حكاياتهم انت لازمك تطلع، انت ولد كبير تطلع راجل، تطلع طبيب، تطلع مهندس. عليه ما نجموش نطلبوا حاجات اخرى؟ انت بنتي، انت مستقبلك زاهر، تطلع معلمه، تطلع تقري اجيال. كي ما نحبش اني نقري اجيال، يعني القراية فاده منها، علاش باش نقري اجيال؟ نحب نعمل حاجة فن، نحب نحلم، نحب نحقق حلمتي، نحب نرزق الناس باش يحلموا. وقت اللي كنت صغيرة حلمت يعني ما كنتش أنا صغيرة، ملي تولدت ونلقى شكون يصير فيا ويختار لي هو شنو نحب نعمل، plutôt شنو هو يحبني أنا نعمل. قريت في المدرسة و j'étais la meilleure، وكنت قراية على الآخر وعاقلة ومتربية ونسمع كلام أمي وبابا puisque ما عنديش حل آخر. مشيت للل lycée باقي ما حلمتش وما خممتش باش نحلم على خاطر عندي شكون qui me guide، donc c'est pour rien. لقيت روحي نقرا sciences وانا ما نحبوش وما يعجبنيش و ça m'intéresse pas. انا انسانه révolutionnaire على الاخر ونحب الفن ونعيش بالفن وما نتخيلش حياتي بلاش فن. C'est bon ما عادش نجم نسكت، اخترت انا شنو نحب. مشيت beaux-arts باش نكمل في ال beaux-arts خاطر حياتي بلاش فن ما تنجم يكون عندها حتى معنى. ما لقيتش شكون عاوني، ما لقيتش شكون وقف معايا، لقيت شكون قال لي لا، لقيت شكون قال لي هذه بلاد مش متاع فن، هذه بلاد الفن فيها ما يوكلش الخبز، يلزمك تعمل حاجة اخرى، بدل، الحق روحك. mais انا باقي شاده صحيح في حلمتي، باش نبقى نحلم، باش نحقق حلمتي و malgré ça باش نزيد نحقق ونحقق ونحقق للي نوصل نحقق احلامي الكل، وباقي باش نقعد نحلم ونعاون العباد باش يحلموا. donc اي واحد عنده حلمه ما يسلمش فيها، واللي ماهوش قاعد يحلم يلزمو يحلم، على خاطر كي ما تحلمش راك ماكش عايش. donc احلم، حقق حلمك وما تخافش وما تسكتش، ورد بالك تسمع شكون يقول لك لا. Since I was a kid, I was a big dreamer. I want to be a teacher, dancer, fashion designer, everything. But the problem in our society that they ask you to choose one thing. And that I was asking myself, why should I be one thing if in my mind I can do all of those? And even when you ask, for example, your parents, why you ask me to choose one thing? Why you limit my mind, my inspiration, my love to arts, to literature, to everything, to life? I'm someone who loves to live, and truly I'm capable of doing a lot of things at the same time. And the other problem that they don't support you, they don't show you love, they don't show you that they believe in you, that they believe in your dreams, and they don't give you like the pep talk that you need to go through life and to go through the shitty things that you have